عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، فقد قال تعالى سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد بعدد ما خلق وفنا، خصوصا على أفضل البشر سيدنا وأميننا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى، وخصوصا على أفضل البشر سيدنا عمر رضي الله تعالى، وخصوصا على أفضل البشر عثمان رضي الله تعالى، وخصوصا على أفضل البشر سيدنا وأميننا علي رضي الله تعالى عنه كرم الله وجهه، وعلى سائر المؤمنين والمؤمنات، خصوصا على المؤمنين الروحانيين في أركان وفي مخيمات وفي كل مكان. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات في كل مكان. اللهم أعذل جنود المسلمين في غزة وفي اليمن وفي لبنان وفي بلاد الشام وفي كشمير وفي أركان. اللهم انصر أعداءهم اليهود والنصارى والبوذيين في أركان. اللهم شتت شملهم، اللهم مدد جمعهم، اللهم خالف بين كلمتهم، اللهم انزل بهم باطل الذي لا ترد عن القوم المجرمين. اللهم أهلك عساكر اليهود والنصارى في غزة. اللهم أهلك عساكر اليهود والنصارى والأمريكية والإسرائيلية في مقابلة في إيران. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في إيران. اللهم انصر المجاهدين في أركان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم أهلكهم. اللهم أهلك عساكر اليهود والنصارى كما أهلكت عاد وثمود. اللهم خذهم على ذاتهم مقتدي. اللهم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.